ها هي اختي الكيك، والكيك الوحيدة اللي مسموح لك بها تاكليها وهي سخونة. راه كتجي رائعة واكثر من رائعة. كيف ما قلت لكم كنسميها انا ملكه الكيكات اولا كيكة ديال الدنيا سهلتها عليك. المهم دوزو للطريقة دابا والمكونات بلا ما نطول عليكم. غادي نحتاج فيها هنا 3 ديال البيضات، قبيصه ديال الملحة، sachet ديال الفانيلا، نص كاس ديال السكر، اي نص كاس صافي البنات، كاس لاروب ديال الزيت، وهنايا عندي كاس لاروب ديال الحليب. انا درت كاس لاروب ديال الماء، زدت فيه واحد 2 معالق ديال النيدو، ما كانش عندي الحليب. صافي هنايا غنزيد المكسرات. انا المكسرات كنطحنهم، وهذا هو السر اللي كيخلي اللون ديالها كيجي مختلف. عندك واحد الكاس ديال اللوز والكركاع مخلطين، صافي كتلوحيهم كيطحنوا معاه. وهنا كندير شوية ديال السكينجبير وشوية القرفه، ما تكثروش منهم البنات، اذا زاد الشيء عن حده انقلب الى ضده. هذاك شوية السكينجبير والقرفه كيعطي واحد النسمه رائعة بلا ما كيجي باين المذاق. هنا les fruits confits مصايباهم في الدار، هذا هو السر ديال هاد الكيك هادي، مع pépites chocolat مع التمر مقطع. صافي وهنايا غادي ندير الدقيق وجوج خمارات ديالي، وغادي نجمع الخليط ديالي. غادي نرجع لكم les fruits confits. les fruits confits رانا شاركتم معكم مرارا وتكرارا في الصفحة، ومشاركة معكم حتى في القناة، راه نفس الاسم دنيا سهلتها عليك. غادي تلقاي الوصفة ديال les fruits confits اللي كيجيو يا البنات دمار. داك المذاق اللي فيهم هو اللي كيزيد واحد اللمسة على هاد الكيك هادي. صافي هنايا من الفوق من الوجه ديالها، من بعد ما كنكبها في الطاوه، كندير تاني اللوز، الكركاع، pépites chocolat، هنا زدت اللوز effilé. صافي وكندخلها الفران، كتاخذ ليا تقريبا 40 45 دقيقة هكاك، على حساب كل وحده والفران ديالها، راه كل وحده كتعرف الفران ديالها وكتحكم فيه. صافي هنا من بعد ما طابت ليا كنقلبها سخونة. انا البنات راه كنسقيها سخونة، علاش؟ كتجيني معلكه بحال البراونيز. هنا راها باقا سخونة، قلبتها صافي ودرت عليها الحليب محلى المركز اللي راني شاركته معكم، ولا بغيتو نعاود نحطو لكم وهنايا صلصه الكراميل كما قلت لكم، والكيكه سخونة باش كتشرب ليا داك les sauces وكتجي معلكه. ملي غنقطعها غتشوفوا دوك les sauces كيفاش داخلين فيها، يعني كيفاش متشربين فيها، راهم غتلاحظوا كيفاش تشربوا في ديك الكيك. علاش كتجي معلكه وعلاش قلت لكم هي نص كاس ديال السكر صافي. وعاد ديك القرمشه اللي كتكون في دوك الفواكه الجافه اللي درت في الوجه ديالها، مع التعليكه اللي فيها لداخل، مع دوك les fruits confits المذاقات اللي فيهم، راه اللي مجربهم غادي يعرفني علاش كنهضر. ولا جربتي اختي الكيك خلي لي الصورة ديالها في التعاليق اولا طاقيني فيها الى حطيت.